ماشي. عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. طبعا زي ما شفنا مع بعض لازم ان انا ايه ابهركم. التجربه حلوه ماشي، هنجرب اغرب اندومي انا مش متخيلها اصلا ماشي، لكن نجيب نوتيلا في الايام دي ده اللي مش ماشي بصراحه. ولكن انا قلت سوسته كده اتصرف، طيب روح هات لنا اي حاجه كده تنفع في التجربه وفي نفس الوقت ايه، ما احنا برضه عايزين نجرب يعني، بس ما نقفرش. ها سوسته، حندوقه جميله 18 جنيه، فشلت التجربه هزعل برضه، بس يعني مش زي النوتيلا، ارحم شويه. ويلا بينا وربنا يستر. بس هعمل حاجه كده الاول عشان بحيث ان لو التجربه فشلت يعني ما يحصليش حاجه على 18 جنيه. خد يا ابني انت بتتعب معايا برضه، ماشي. يلا بينا على التجربه. فتحنا الاندومي بتاعنا الجميل، نوزع شوكولاتتنا كده. ايوه قمر والله، ان شاء الله هتبقى احلى من النوتيلا دي. انا لسه مولعش البوتاجاز، نحط بقى اللبن بتاعنا. هزعل قوي لو اللبن ده راح